أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بحضراتكم في كل مكان. النهارده أنا جايب لكم فيديو جديد. يلا بينا نشوف الفيديو ده إيه أخباره معانا النهارده. ازيكم يا حبايبنا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا النهارده جاي لكم فيديو جديد عن اصلاح الولاعه. طبعا في ناس كتير شافت الفيديو بتاع الولاعه، انا عملت الفيديو ده قبل كده، وفي ناس كتير شافته وكان في تساؤلات كتير، وكل ما نجاوب على التساؤلات دي تيجي تساؤلات تاني، وفي ناس قالت احنا لما فكناها معرفناش نركبها مرة تانية لان الفيديو ما كانش واضح. فانا النهاردة هنفك الولاعة قدامكم عشان نعرف ازاي نجمعها مرة تانية. نبدأ نحل المسمار ده الأول كده بالراحة كده، نخلي حاجة جنبنا اهو. معلش بقى التصوير والفك في نفس الوقت يبقى صعب شوية، عكس ما بتكون بتفك بس من غير ما تصور. طبعا انتوا فاكرين المسمار ده احنا كنا حاطيناه علشان خاطر نحكم الايه الولاعة. عايزين البنسة اهي، البنسة اهو، دي مجرد صامولة عادية. هنبدأ نرفع الوش دوت كده. طبعا ده من هنا كان داخل برضو في الجسم بتاع البتاع. اي ولاعة مش هتلاقي فيها المسمار ده. المسمار ده احنا كنا ضفناه على الايه، على الولاعة، لان كان هي في المنيتول اللي جوه كان اتكسر، فكان ده حاكم الايه، حاكم الولاعة. فاحنا ضفنا المسمار ده عشان مفيش واحد يروح يدور على المسمار ده في الولاعة بتاعته ويقول لي انت جايب لنا حاجات ما هياش موجودة. هنبدأ اهو هوانا شوية ونبدأ نشرب ده. طيب بالنسبة للناس بقى اللي فكتها وقالت هي بتتشبك ازاي وبتتعمل ازاي، ده الشاكوش اللي بيدق اهو. اسنده بس كده، انا بدق عشان خاطر ما بيكهرب اهو. لما بيتك ورا عليه كده شد يقوم جاي ايه اهو تاني اهو. شايفين اهو الدقة دي في حاجة هنا اسمها الكوارتز. لما بيحصل عليه الطرق ده فهو بينتج الشحنة دي. فطول ما المانيتول اللي هو الاوتوماتيك ده متظبط في المكان ده مظبوط وبيحصل عليه الدقة، والدقة تكون شديدة، الولاعة هتبقى معاك تمام. اللي بيحصل ان الشاكوش ده عليه سوستة. السوستة دي لما بتضعف الدقة دي ما بتبقاش شديدة، فبالتالي الشرزة اللي طالعة بتبقى شرزة ايه، شرزة ضعيفة. دي حاجة. او لو في فصل في اي جزء من اجزاء المانيتول ده. طبعا عند هنا انا حاطط له غلاف بلاستيك اهوت، لان كان هو المفروض عليه غلاف بلاستيك هنا، بس الغلاف ده اتكسر عندي. فانا غلفتها بالبلاستيك كده، حته ورقه عامله زي بتاع الاشعه كده، وغلفتها علشان خاطر ما ترميش الشرز قريب منها هنا على جسم الولاعه، لان لو في اي تسريب الاوتوماتيك ده بيرمي الشرز على اي جسم، على اي حته قريبه من جسم الولاعه، فعايز يبقى معزول عزل كويس. فانا عزلتها بالايه، بالورقه دي. فبنتاكد ان السلك ده داخل جوه في قلب الاوتوماتيك بتاعه كويس، وان السلك ماشي وواصل في قلب الماسوره ديت، مفيش اي قطع فيه، لان لو في اي قطع في قلب السلك ده هي برضو الشرزه هتبقى داخليه، مش هتبقى ايه، مش هتبقى خارجيه، لحد ما بيوصل لفوق للسن اللي هو موجود قدام دهوت اهو، السن اللي هو بيطلع الشرزه ده. طبعا الغلاف ده انا اللي عامله، لو تفتكروا. لو عاوز تعرف انا عملته ازاي وعامله ليه ممكن تراجع الفيديو اللي كان قبل كده. بس الغلاف ده بيساعد. الغلاف ده معمول من النحاس، بس طبعا من النار والبتاع فهو ايه، لونه بيغمق كده اهو. لو عاوز تعرف انا عملته ازاي ارجع للفيديو وهتعرف انا عملته ازاي. ده بيساعد على ان الولاعه تلقط عن بعد، وشوف الفيديو وشوفها بتلقط عن بعد ازاي، لان ده بيعمل غرفه للغاز، غرفه يعبي فيها الغاز، فاقل شرزه
بتقوم جايه مولعه معاك. بس ده مش موضوعنا النهارده، موضوعنا هو تركيب الولاعه من الداخل وازاي تعرف ايه، ازاي تعرف تركبها. فلو احنا جينا نفك مع بعض كده، احنا قلنا العطل الرئيسي او الاساسي ان السوسته دي بتضعف او بتنكسر، فبالتالي دقه الشاكوش ما بتبقاش ايه، ما بتبقاش قويه، وبالتالي الشرزه اللي طالعه بتبقى ضعيفه. طيب دي راكبه ازاي؟ السوسته دي راكبه ازاي؟ لو احنا جينا نشوف كده اهي، انا جايبها لكم اليمه دي كده اهي، اهي لو احنا بصينا في ارضية في الارضية، شايفين الاكس ده؟ الاكس ده عليه سوستة، والجسم بتاع السوستة جوه اهو، اهو الجسم بتاع السوستة جوه الاكس ده اهو. وعندنا الشاكوش ده عبارة عن ريشة من فوق وريشة من تحت، وما بينهم الجسم بتاع السوستة داخل ما بينهم هما الاتنين. وبعدين احنا شفنا الجزء ده كده اهو، هنبدأ بقى ارجعها كده لوضعها كده عشان بس اعرف اشوف امسكها واشتغل فيها اهو. قلنا الدايرة ديت تحتها السوست، طبعا اللي في النص ده اكس اللي هو راكب فيه المسمار اللي بنربطه بالمفك من بره، فده اكس. معلش انا كنت بتكلم على اليمة دي عشان انا ببص في الكاميرا فما بقاش شايف غير ما بتبقى شايف من الحقيقة. ولو انا جبت لكم من الجنب كده اهوت اهو، شايفين ده جسم السوست اهو، هشاور لكم بحاجة رفيعة شوية اهو، ده جسم السوست اهو، الحلقات بتاع السوست، والريشة التحتانية للسوستة بتبقى داخلة جاية هنا اهي، شايفين جاية فين اهي، دائرة هنا في جسم الولاعة. لو انا اتكيت لورا كده اهي، اهي لو انا اتكيت لورا كده اهي، باين ان هي ضغطة اليمات. طيب والطرف التاني بتاع السوستة ديت فين؟ الطرف التاني اهو، شايفين راكب على دماغ الشاكوش اهو، اهو السن ده اهو، اهو لو كده يبقى اوضح شوية اهو. الطرف التاني اهو، شايف الطرف التاني جاي منين؟ جاي من تحت من قلب احنا قلنا الاكس ده راكب عليه السوستة، وراكب فوق الايه، فوق طرف الشاكوش من فوق، يبقى طرف من السوستة راكب فوق طرف الشاكوش ومضغوط عليه اهو، والطرف التاني اهو جاي من تحت ودائر هنا في قلب الايه، في قلب جسم الايه، في قلب جسم الولاعة. طيب انت لو انت جاي تفك الولاعة وعايز تشيل الشاكوش ده او الشاكوش ده انشال منك، انت هتعمل ايه؟ لو انا جيت اشيله كده اهو، اشيل اللي فوق اهو، لو انا رجعت لورا كده شوية وعملت قرص عليه من تحت كده اهو، هتلاحظ ان هو اتخلع من هنا شوية اهو، شايف الاكس بدأ يبان اهو، اللي راكب عليه الايه، اللي راكب عليه طرف السوستة دي. فطبعا انت لما تيجي لما اجي لو انا هخلع دلوقتي، فانا المفروض ان انا احط حاجة في قلب الخرم ده كده عشان السوستة ما تخرجش بره، السوستة ما تخرجش ايه، ما تخرجش بره، عشان لما اجي اركب تاني اعرف اركبها، لان هي الفكرة كلها في الحركة دي اهي. لان انا مشدد السوستة، انت عارف لو السوستة خفيفة بتبقى سهلة في الطرق، انما لما تبقى شديدة بتبقى صعبة، بس الافضل انها تبقى شديدة كده علشان خاطر انت لما تيجي تركب، لما تيجي تشتغل تعرف تشتغل بيها، تبقى الدقة قوية يعني. شفت انا طلعناها خالص اهي، شفت بقى خالص ازاي، بس لازم تكون لاقيها من هنا عشان خاطر لما تيجي ايه، لما تيجي تركبها تاني اهو. لو انا جيت انا هشيل الطرف ده الاول كده من هنا اهو،
عشان تشوف هيلف يروح فين، لان بتاع ايه قوي اهو. اهي اهي شلت انا السوست اهي، وادي الدراع اهو اهي، ده الشاكوش اهو والدراع اهو. السوسته دي بتركب بقى ازاي؟ اهي كده، بس لازما ده يكون فوق السن ده، السن ده الريشه ده اهي تكون فوق هنا اهي، لازما تكون فوق هنا كده وداخله كده، عشان تبقى سهل في التركيب معاك بقى. اللي انا كنت بقول عليها اهو، ان انت تحط في قلبها حاجه بدل الاكس وتيجي فوقها كده هنا في قلب دي اهو. انا هاجي هنا شويه عشان تبقى واضحه لكم اهو، احطها فوق الاكس كده عشان هي المفروض هتركب عليه اهي. شبطت نزلت كده في اولها، نزلت فيها اهي، وهبدأ اخد السوسته دي كده من هنا، اخد الطرف ده وهتلف، يا ريت تكون واضحه كده، الف الطرف ده اهو، وهبدأ ايه امسك بايدي الاول كده شويه، وهلف الطرف ده كده اهو، طرف السوسته دي اهو، يا ريت يكون واضح لف الطرف بالمفك كده واخده على فين، شفت بيلف جامد ازاي؟ لان تاني السوسته هتلاحظ ان السوسته متنيه بقوه علشان خاطر تبقى الدقه بتاعتها دقه محترمه اهي اهي. نبدا ننزلها لايه، ندك عليها وننزلها لتحت اهي، وابدا الشاكوش طالع هنا زي ما احنا شايفين كده، الشاكوش طالع لفوق اهو. انا هبدا بقى اعدل الشاكوش كده عشان ينزل في المكان بتاعه، وابدا اريح الايه، اريح السوسته دي كده اهو مكان الاكس كده، بس هي كده رجعت لمكانها مره ايه، مره تانية. ده كل ما في الموضوع. الدراع ده اهو بيطلع ويتشال ويتحط عادي اهو، ده ما فيهوش مشكله اهو، بس هو في سوسته صغيره خالص، لو انت كده تشوف كده السوسته اللي هنا دي اهي، عشان بس تبقى واضحه، دي سوسته صغيره. شوف السوسته الصغيره دي بتبقى محطوطه فين اهي، محطوطه جنب جسم المنيتور اهي اهي، رفعناها اهو. برضو نفس الفكرة بتاع السوستة التانية اهي، هي موجودة عبارة عن سوستة اهي ولها ضافر اهو. طب والضافر التاني فين؟ بص الضافر التاني بتاع السوستة دي فين اهو اهو، راشق جوه الايه، جوه الدراع. الطرف ده بيركب فين؟ بيركب الطرف التاني ده اهو، بيركب هنا على جسم الايه، على جسم الاوتوماتيك، بيركب على جسم الاوتوماتيك في الحته دي هنا اهو. طب لما تيجي تركبها برضو بنفس الطريقه، لازما تكون حاطط اي حاجه مدوره زي مفك كده او زي المسمار يكون تخين نوعا ما شويه، وبعدين تنزل ده في المكان بتاعه اهو. بس اهم حاجه ان انت هتاخد السوسته دي وهتوديها في المكان بتاعها، في المنيم بتاعها اللي احنا قلنا عليه ده اهو، اللي هو ايه جنب الاوتوماتيك على طول اهو. وهبدأ احرك بقى كده اهو شمال ويمين لحد ما ده يخش مكان الايه، في الاكس بتاعه اهو اهو. بس انا عايز اقربه مش عشان مش ملكها اهم حاجة ان السوستة يعني هي كده مش داخلة في الاكس اهو، فانا هرجعها مكانها تاني اهي، وده يكون جاي كده اهو اهو، بس المفك باين سنه من هنا، وسن المفك يركز
على طرف الاكس ده كده، وتسقط دي فوق منها. لما تسقط دي فوق منها كده بحيث انها تخش جوه اهي، يخش بس على طرف السوست اهو، وبعدين اقوم واخد الايه، انا ضمنت ان السوسته دخلت في قلب الاكس كده شويه، عشان لما الف السوسته دي كده بقى اهو، طرف السوسته ده والفه كده اهو اهو، يقوم جاي فوق الشاكوش ويقوم زائد دي لتحت كده اهي، كده جت في مكانها اهي، جت في مكانها تاني اهيت، بحيث ان طرف السوسته بس هنا جايه فوق الايه، فوق الشاكوش شويه. انا هحركها لمكانها تاني اهي، نزلت السوسته، شايفين نزلت السوسته في المكان بتاعها بالظبط، واتاكد بقى ان ديت نايمه في المكان بتاعها يرخرة بالظبط كده، بحيث ان لما اجي اعمل كده بص، لما اجي اضغط كده دي بقى تتحرك معايا. لو انا مسكت من هنا كده اهي، عشان اضمن ان الشغل بتاعي مظبوط لازم اجربها وهي زي ما هي كده هنا اهي، هي بترجعها ترجع الشاكوش لورا اهي، وبعدين تيجي عند نقطه معاها تقوم فلته منها، والشاكوش ده الايه، ده الدقه بتاعته على الاوتوماتيك ويرجع. طبعا اللي بيحرك الشاكوش والاوتوماتيك الدراع ده بيحرك الشاكوش ده ازاي، الدراع ده بيحرك الشاكوش ازاي فيه ضافر هنا اهو، وضافر جنب منه في قلب الايه، في الشاكوش. لما ده بيتحرك كده لورا اهو اهو، لما ده بيتحرك لورا اهو، شايفين الضافر ده بيتحرك على الضفر التاني ويزوق لقدام لحد ما يجي يقوم فلت منه اهو، هيفلت اهو اهو، فلت اهو، يقوم ده الايه، ده الدقه بتاعته، ويرجع السوسته اللي هنا في قلب اللي في قلب الدراع ده، لما بترجع الدراع لورا يقوم الايه، الضفر ده يقوم راجع ورا الضفر بتاع الشاكوش ده مره تاني. بس هي دي الفكره. اما المانياتو ده بقى اللي هو الاوتوماتيك ده، فهو محطوط في المكان بتاعه زي ما احنا شايفين كده، وبيبقى له ضوافر بلاستيك، ادي ضفرين اتنين بلاستيك اهمت، وفي ضفرين هنا بس طبعا مكسورين، وبرده الناحيه التانيه في ضفرين وضفرين زيهم، بيبقى راكب في الاخرام بتاع الايه، في الاخرام بتاع الوشين اهو، الوش ده فيه خرام اهو، وكان فيه خرم هنا قبل ده، بس طبعا خرمت وعديت له الايه، وعديت له المسمار ده عشان كل القواعد البلاستيك دي اتكسرت، فانا خرمت الوش ده وعديت له المسمار الحديد ده عشان هو اللي لاقي الايه، عديت له المسمار الحديد ده عشان هو اللي لاقي عمليه الدق بتاع الشاكوش دي. كل ما الشاكوش ده عايز حاجه تنقل الاوتوماتيك ده كويس جدا عشان لما يدق عليه ده ما يهربش لقدام. وبرده دي بتبقى مشكله في معظم الولاعات، ان الايه، ان كل الكعوب البلاستيك دي او الضوافر البلاستيك اللي هنا واللي هنا واللي هنا بتتكسر من كتر الايه، من كتر الدق عليه، فلما المسمار اللي قدام ده هو اللي زنقها وماسكها، اصبح الاوتوماتيك ده محكوم ما بين وش الحديد ده ووش الحديد ده، انه يطلع لفوق ولا ينزل لتحت، وفي نفس الوقت محكوم من قدام بالمسمار ده. فلو انت عندك مشكله ان المانياتو بيتحرك لقدام، اخرم له مسمار زي ده وحطه في قلب منه. نبدا بقى نقفل ولاعه تاني كده، خلاص بقت تمام. طبعا هي الولاعه سليمه ما فيهاش حاجه، انا فكيتها عشان الناس اللي بتفكها وما بتعرفش تركبها تاني، فاحنا فكناها قدام حضراتكم اهوت وفككنا كل حاجه فيها، وهنبدا ايه، نجمعها مره تانية اهو. يا جناب السادة المحترمين المبجلين اهو، هنحط المسمار على الركيز الاولاني ده، طبعا هي مرحلة سنة كده، احنا هنظبط الترحيلة دي ونربط الوش ده الاول من هنا كده عشان مسمارك منه طويل، رفعها لفوق سنة اهو. وهو المسمار ده هو السر
في بقاء الولاعة دي شغالة لحد دلوقتي. زانق الاوتوماتيك قدامه بحيث ان هو ما ايه لا يروح لا شمال ولا يروح ايه يمين. هنبدأ نربط بقى المسامير بتاعتنا. اهو زي ما احنا شايفين كده، مش هقرط عليه لما احط التاني. ساعات القعدة بتبقى مميلة سنة كده من السوستة اللي موجودة عليها، فاحنا ايه بنحايلها شوية كده لحد ما ترجع مكانها تاني. اهو اهم حاجة وانت بتشوفنا كده يا ريت تنزل تعمل له لايك تحت، واخد بالك؟ اهم حاجة اللايك ده يا جماعة. انا عايز الفيديو ده 10,000 لايك، ده اقل حاجة يعني. 10,000 لايك ده مش هيغرمنا حاجة، مش هيأثر في حاجة يعني لو عملتوا له اللايك ده، بس اللايكات دي من غير فلوس، فاحنا مش هنغرم حاجة يا جماعة لو احنا عملنا اللايك ده. اعمل لايك، يا ريت تخش القناة تتك على الدايرة اللي في الجنب على اليمين ديت، تك عليها هتنقلك للقناة. او لو نزلت تحت الفيديو كده في برضو دايرة اسم القناة الموسوعة، فانت اتك على الدايرة ديت هتنقلك على قناة كبيرة في قلبها اكتر من 524 فيديو. 524 فيديو شاملة تخصصات كتير، تخصصات في المطبخ، في الصيانة، صيانة التلاجات، الغسالات، البوتاجازات، الفران، صيانة الطبعات، صيانة الموبايل، بص صيانة اي حاجة تتخيلها، صيانة الفلتر، صيانة ايه تاني، صيانات كتيرة. في حاجات عن الزراعة، حاجات هتفيدك جدا لو انت مهتم بالزراعة. في حاجات خاصة بالتعليم، يعني اكتر من 200 فيديو تعليمي شامل المرحلة الابتدائية بالذات، ابتدائي، عربي، حساب، دراسات، علوم، تربية دينية. عندنا فيديوهات عن ايه تاني، عندنا فيديوهات عن المطبخ، قسم كبير عن المطبخ شامل معجنات، حلويات، مخللات، طبخات، سندوتشات يعني ان شاء الله انت هتخش القناة هتغرق فيها، بس هتغرق فيها من حلاوتها يعني. عندنا اكتر من 30 قائمة شاملة حاجات كتير جدا، عشان كده احنا سميناها الموسوعة العائلية. يعني كل فرد في قلب العيلة بيتميز في حاجة بيقدمها للناس، فياريت نخش ناخد فكرة عن القناة، هتعجبك جدا جدا جدا، انا متأكد من كده. فياريت تخش القناة، تعمل لنا اللايك المتين، وسيب لنا تعليق تحت. اي سؤال احنا تحت امر حضراتكم، فما تبخلوش علينا باللايك، واعملوا لنا تعليق، واي سؤال احنا تحت امر حضراتكم احنا نجاوب لكم عليه باقصى سرعه. زي ما شفنا احنا كده جمعنا المدفع بتاعنا اهو، ها، وهنجربها بقى. ما زالت بالتكه. اللي عايز يشوف بقى الغرفه دي احنا عملناها ازاي، وازاي هي بتلقط بسرعه وعن بعد يعني تبقى حاطط اكتر من 10 سنتي وبتلقط، فخش شوف الفيديو ده موجود. الفيديو بعنوان تعملي ايه مع ولعتك البايظه، تعملي ايه مع ولعتك البايظه. يا ريت ما كنتش ضفت الى عليكم وما كنتش ازعجتكم. سلام.